مرحبا بكم البنات، هذه هي قناتي. السلعة الأبا تخرجوا من القناة قبل ما ديروا لي abonner و j'aime الفيديو وخلوا لي commentaire في الاخر فرجة. وعندهم passé noir، يلعبوا الادوار، وقيل بنت لهم سال دخلهم في couloir، نخبطهم في صوار، حتى انا ماشي سهل. يحبوا les histoires، يشعلوا في النار ويقول لك ماشي بالعاني، وحنا كل يوم victoire. صرنا يا ستار، حدونا راه يعاني. ونسال فيك، نسال فيك، انا نقولها ونباصي، لو كان يجو كاع راح عليك، انا نديرها ونباصي. نسال فيك، نسال فيك، وما كاش اللي عمر لي راسي ميزاني.